كنا في الصحراء نمشي في السيارة، رأيت بيت من القش في وسط الصحراء ما حوله بيوت، لكني لمحت ناس داخل البيت يتحركون، ولما زرتهم لقيت امرأة وبنتين وثلاثة أولاد شبه عارين. أولاد كان شكلهم مليء بالبؤس، يعني حزينين تعبانين. سألت المرأة قلت لها أنتوا ليش موجودين هني؟ قالت موجودين هني بيتنا هذا. قلت لها هذا بيتكم اللي ساكنين فيه؟ قالت نعم هذا بيتنا. قلت لها من متى ساكنين هني؟ قالت والله من سنوات ساكنين هني. قلت لها طيب شلون تاكلون؟ شلون تشربون؟ قالت والله الأكل نزرع مادة الذرة، وإذا جاء الخريف ونزل المطر نحصدها ونضعها في هذا المكان اللي تشوفه وندقها لما تصير مطحونة وناكلها. طيب تأكلون شيء غير هالذرة هذا؟ عندكم جبن، عندكم لحم، عندكم دجاج، عندكم شيء؟ قالت أبدا ما نعرف إلا هذه الوجبة. قلت لها زوجك وين؟ قالت زوجي هذاك، شفت الرجل اللي يمشي هذاك؟ قلت لها نعم. قالت هذا زوجي جاي بالماء. قلت له ليش ساكن أنت هني؟ قال لي والله ساكن هني، هذا مكاني وجالس هني أنا والأولاد. شفت الماء اللي هو جايبه؟ سألت الماء غير نظيف، هذا الماء اللي تشربون منه ولا في غيره؟ قال أبد، هذا الماء هو اللي نشرب منه ونغسل منه ونطبخ منه وكل شيء نسويه من هذا الماء. وحنا نسمع لهالقصة هذه. هناك أولاد في وسط هذا العالم المتطور المتحضر بلا ملابس، بلا أكل، بلا تعليم، بلا صحة. الماء معاناة كبيرة جدا لما يجيبه وياخذ جركلين معاه ويوصل هناك ويعبيهم، وما يقدر يترس الجراكل لأن إذا ترسها ما راح يقدر يشيلها، ويمشي مسافة طويلة إلى أن يصل إلى بيته. مقومات الحياة كلها غير موجودة. وتقارن هذه الحياة بحياتك تشعر والله أنك تعيش في جنة رب العالمين. الأكل موجود، البيت موجود، السيارة موجودة، الأولاد موجودين، الأكل نظيف، الماء نظيف. والله يا أحبة أن هناك أناس ولدوا في هذه الدنيا وعاشوا 50 سنة 60 سنة 70 سنة ما تيسر لهم أن يشربوا قلاص ماء نظيف. اي والله. وحنا الحمد لله رب العالمين نشرب ماء بالفلتر، وبعضنا لازم يشرب ماء صحة، وبعضنا يشرب ماء معين. نعم كبيرة وكثيرة. توقف قدام حنفية الماء وتفتح الماء والماء يصب ويجري ماء نظيف عذب، وتسولف بالتليفون وتسولف ويا اللي جنبك والماء يمشي. لازم أن نحترم هذه النعمة ونقدرها حتى لا تسلب منا. النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث يقول اقتصد ولو كنت على نهر جاري. حتى لو كان قدامك نهر جاري اقتصد، وعلم نفسك على الاقتصاد، وعلم نفسك على احترام النعمة حتى تدوم لك هذه النعمة، وبالشكر تدوم النعم.